السلام عليكم شباب حبايبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم جبت لكم طريقة تنزيل لعبة ميكروسفير مجانا على البلاي فور. شباب، اللعبة طبعا عبارة عن اصدار تجريبي، يعني demo. تنزلون على الالعاب بعدين على ال demo. طبعا اللعبة متوفرة فقط على الحساب الامريكي، يعني ما موجودة على الحساب الاماراتي. تنزلون هنا، تضغطون X، بعدين تضغطون تجاه جوا بعد مرة مثل ما تشوفون، هاي تحطوها تنزيل. مبروك عليكم شباب، لا تنسون تسوون like واشتراك وتنشرون الرابط.